انصاف كذلك ما غاديش تكمل الصوره، الا اننا غادي نعيطوا على واحد السيد قدم الشيء الكثير للاعلام بمدينة طنجه وبالمغرب، اسمه غني عن التعريف. تحت تصفيقاتكم عن نادي وعلى عبد الله الدامون. مرحبا سي عبد الله الدامون. غادي يقدم كذلك تذكار الفنانه. بما اننا نتحدث عن مدينة طنجه يخلدها التاريخ، تذكار الفريق المتربع على قلوبنا، طنجاوي، تفضلوا عليكم. اذا سعيدة فكري فوق قميص اتحاد طنجه، هذا تذكار الطنجاويين وجمهور طنجاوي. ثقتكم على هذا. شكرا لكم، شكرا لتواجدكم معنا اليوم. انا كما قلت لكم، والله كنت يعني هو غالبا يعني في la carrière ديالي كلها مني بديت كنحس ب le trac، شيء اللي عادي، لكن بمجرد ما كنطلع الخشبة وبتجاوب الجمهور بطبيعة الحال كتمر هذيك المساله. في هاد اللحظة هذه او اليوم بالذات حسيت بالخوف، حسيت بالرعب، كان صعيب عليا، يعني كنطلع كل درجه في السلم باش نوصل للخشبه وكنحس بالرجل ديالي vraiment كتغزل. فتجاوزت الحمد لله بطبيعة الحال بفضل الجمهور الكريم والتجاوب ديالو معايا، تجاوزت هذيك المسالة وكانت حسيت براسي طفله من جديد وتمتعت بالطفولة ديالي على الخشبه. رائع جدا، رائع دائما. هذه المسالة ما عمر الجمهور ما خذلني، يعني في كل خطره. C'est vrai que كيكون بعض الخطرات كتلاقى مع جمهور متحفظ، لكن ما كيبخلش يعني بالتجاوب معايا. السبب، pardon، هو انني ما يمكنليش نعمل شي حاجة ما كتشبهنيش، فغنحس انا شي الاغنية اللي غنيت اليوم مليت علاش نبكي، الاغنية اللي عملت فيها هذه اغنية يعني غنيتها على ود الناس، ils ont beaucoup insisté، يعني كلشي يعني مني بغيت شنو بغيتو تسمعوا، مليت علاش نبكي او لا كل واحد شنو تيسميها. فكاينين اغاني اللي كتكون يعني اقرب لي اكثر، وكاينه اغاني اللي بالنسبة لي يعني ربما نغنيها غير pour le plaisir ديال الجمهور ديالي. ف كنظن ان النمط ديالي ما عمره غيتغير، ما حدي يعني كان مازال عندي قلب كينبض بحب هذا البلد وبحب المغاربه، غنستمر على ذاك النمط وغنبقى نتواصل مع الناس بالصراحه وبالشفافيه بطبيعه الحال. ولكن الاشكالية راه عميقة جدا، راه المسالة راه ماشي غير سعيده، المسالة حتى المتلقي او الجمهور ديال الفن الملتزم، فهمت؟ انا عندي واحد الفئة معينه، ربما فئة صغيرة اللي كتبعني واللي كتفهمني، كتفهم الفلسفة ديالي، كتفهم النمط ديالي، وكتفهم اشنو ما وراء الرسالة ديالي. لكن اغلب الناس بعيدين كل البعد على الاغنية الملتزمه، فهمت؟ وهذه هنا فين كاين الاشكال. مسالة دابا المهرجان غيعيط على واحد اللي مدعم على المستوى الميديا، que ça soit في السوشيال ميديا ولا الراديو ولا التلفزيون. سعيدة ليست حاضره، يعني ما كايناش لا على السوشيال ميديا الا يعني في صفحاتي، ولا على المستوى التلفزيون ولا الراديو. سعيده.